وائل، ازيك؟ الحمد لله تمام. ايه الاخبار؟ والله منورني. ربنا يخليك يا رب، ده نور. يعني احنا من فتره قاعدين بنتكلم وبنحاول نرتب لسلسله الحلقات مظبوط. اللي جايه، ودي حاجه احنا نقعد دلوقتي نتكلم فيها. بس خصوصا ان انت كمان يعني من الناس اللي هي عندها خبره غنيه ومشوار طويل في حته التدريب والتطوير، الحمد لله. في زي ما بنقول عليه بالانجليزي التالنت مانجمنت او صحيح. اداره المواهب جوه الشركات. ماشي. صح كده؟ انا ماشي. ترجمتها مظبوط؟ ماشي. اي حاجه مهم يعني في- بحاول في اداره في الموضوع. خلينا نبتدي من الاول خالص، ماشي. لان الناس كتير ممكن ما تكونش، وهو ده فكره البودكاست على فكره. ناس كتير ما بتبقاش شايفه الناس اللي ورا الصناعه دي، صحيح. وانت احد الناس الاعمده اللي ابتدت عندها مشوار فعلا مهم جدا، وبادئ يعني زي ما احنا كنا بنتكلم من تحت الصفر. صحيح. صحيح. من بعد الجامعه، وانت اصلا ما شاء الله كنت مجتهد. صحيح. وانا عارف الحمد قصه لله. ان انت كنت على وشك ان انت تتعين في هيئه صحيح. تدريس صحيح. وكلام من ده. ولكن انت طبعا هتاخدنا في المشوار ده، بس انا هلخصه كده من هيئه تدريس، وبعد كده دخلنا في حته السيلز صحيح. والمبيعات في السيارات طبعا. ومشوار في التدريب والتطوير، وبعد كده يعني هنتكلم في القصه صحيح. دي. بس احكي لنا القصه ازاي بدات من الاول. بص، بكل بساطه زي ما انت قلت كده، هي كان الحمد لله 40 كل حاجه يعني بتبقى للخير. كنت المفروض ان انا اتعين ابقى ستاف جامعه زي ما انت قلت. انا من الناس اللي بتحب تدرس، والناس كده دايما تقول لي انت بتحب توصل المعلومه بشكل بسيط. فدي كانت عندي حاجه كده فيها باشن، كان انا اطور الناس. وده اللي خلاني ان انا اذاكر كتير جدا جدا، وطلعت الاول على الدفعه امتياز مرتبه الشرف. وكان هدفي الاساسي ان انا اتعين معيد في الجامعه. ايا كان الاسباب هي ايه، في الاخر لما خلصت الدراسه فقالوا لي للاسف احنا الاستاف، مع ان هم كانوا عايزين بصراحه، يعني هو مش رفض منهم، بس ما كانش فيه مكان ليا. فقالوا لي خلاص احنا هنضطر ان احنا ايه، للاسف مش هناخد السنه دي اي حد. فانا بقى تخيلت السنه الجايه اللي بعديها وات ايفر يعني. وقت انت هبقى في الويتنج ليست، قال لك للاسف لو عايزين بناخد اول سنه الايه، السنه اللي احنا عايزينها. فتحس ان انا كان عندي دلوقتي يعني مفترق طرق زي ما بيقولوا، يعني ان انا هل انا ايأس بقى واكتئب وكل سنين دي راحت هدر والكلام ده كله، ولا اتيكت فورورد يعني. وخدتها فعلا ساعتها ان انا قلت لا، طيب انا هفضل زي ما انا وهكمل، وفي يوم من الايام هكون بدرس في اقوى جامعات في مصر الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ودي كانت البدايه اللي انا اتحركت فيها في حته ان انا افضل اتعلم. طيب ايه اللي دخلني المبيعات تاني؟ نرجع تاني، انا بحب اتكلم مع الناس، بحب اشرح. ومن وانا صغير حتى لما كنت اروح مكان كويس ولا حاجه اكلم صحابي عليه والكلام ده كله، فكنت مقنع شويه. قلت خلاص هو السيلز تمام، وانا بحب العربيات، فده اللي دخلني في الحته بتاعت العربيات. والموضوع ده كده يتلخص في حوالي 25 سنه الحمد لله خبره في ايه، في العربيات. من نصهم كان جوه الفلور، ان انا في المبيعات لحد ما يحصل بقى بروموشنز، لحد ما تبقى اللي هو بدأنا من اول بياع واخدت الطريق كله، وكذا براند كمان وكذا ليفل كمان. يعني مش مثلا، مش هقول لك يعني في مثلا ممكن تبقى شغال عند مثلا تاجر عربيات، مثلا ممكن تشتغل عند موزع معتمد، ممكن تشتغل عند التوكيل نفسه، فاهم؟ فكل ده عديت عليه برضه كمان يعني. فبالتالي اتعلمت كمان حاجات من السوق، مش بس في المنتج. وتعلمت طبعا العربيات طبعا وكذا براند، فتعلمت في الاوفيسز مختلفه. وبعدين في الاخر خالص قررت ان انا شفت ماي كارير، ان انا انقل بقى. على فكره دي حاجه مهمه جدا. يعني انا عجبني في مشوارك، لان هو برضو شبه ما انا ابتديت. ان يعني انا عامل زي حالاتك كده، ما ابتديتش من الوكيل. لا، انا ابتديت من مركز خدمه معتمد، هو وقبليها ورشه. صح. فانا مؤمن جدا ان هي، لان الناس كتير بتبقى مش بس اللي بيشتغلوا في مجال السيارات، حتى الزباين بيبقى دايما متهيأ لها ان هو احسن الناس بيبقوا موجودين بس في التوكيل بس او في المصنع بس. لكن هم على فكره كتير من الناس بيبقوا بادئين حتى من الموزعين او مراكز خدمه معتمده او حتى ورشه. صحيح. وشطارته انه بيبدا ياخد السلم ده ويطلع بيه. هي لان هي البياع اللي بره التوكيل بيعته اصعب، لان صحيح. التوكيل انت العميل جاي لك بمصداقيه مسبقه، يعني زي ما احنا بنقول، فاهم؟ هو جاهز جاهز، وهو يقول لك انا اروح التوكيل، فاهم ازاي؟ فلا بالعكس، انت لما بتبقى يقول لك انت مش توكيل، طب انا اصدقك منين؟ فانت بتشتغل على بيع الثقه الاول قبل ما تبيع العربيه. فده موضوع كان كبير جدا، فانا اتعلمت منه يعني كتير. عشان كده حتى ده فادني لما قررت ان انا شفت ماي كارير في النص بالظبط. قلت طب خلاص انا وصلت لمرحله اللي هو الايه، الاكتفاء. انا عايز بقى ايه، انقل الايه، العلم اللي عندي دوت والخبره اللي عندي. وده اللي خلاني انا اخش في مجال التدريب وابقى متخصص في تدريب مجال السيارات، انت فاهم؟ وده اللي عملته بالظبط في النص ال 25 سنه، ومنها تحركت بقى اللي انا فيه دلوقتي الحمد لله. وخلي بالك يا وائل، اصل انت في حته كده ناس كتير ما تعرفهاش.
حته السايكولوجي او صحيح. الحاله النفسيه دي مهمه جدا وازاي اقدر اشتغل عليها، لان كلام هو مظبوط. جزء كبير جدا مبيعات، صيانه، طبعا. ايا كان اللي انت فيه. لما انا واحد من الناس، انا مؤمن جدا بده، ان حتى في التطوير بتاع البياع او حتى المدير، لو ما عندوش الذكاء اللي احنا بنقول صحيح. عليه، بيطلع بقى الايموشنال انتليجنس، اللي هو صحيح. الذكاء في صحيح. التعامل مع المشاعر وازاي يقدر يتعامل مع مختلف المواقف. صحيح. هي كلها مبنيه على الحاله النفسيه، 100%. وازاي انت تقدر تعمل ده. وانت ما شاء الله يعني دكتوراه، لا. محضر دكتوراه فعليا يعني معاك دكتوراه في ده حقيقي. في القصه دي، ده حقيقي. في السايكولوجي. ده حقيقي. مش عارف اقول لك ايه يعني ده اللي بيخليني دايما اقول ان هو الناس ما بتبقاش عارفه مين اللي ورا المجال. الناس صحيح. دي المطابخ دي بتتعمل ازاي؟ صحيح. صحيح. وده فرق معايا جدا، لان انت في الاخر زي ما انت قلت هي تفرق مع اي حد موضوع علم النفس ده بالذات. ليه؟ لان هو بيتكلم على سلوكيات البشر بكل بساطه على فكره. فانت بتتعامل مع بني ادمين، فايا كان وظيفتك ايه انت بتتعامل مع بني ادم، صح؟ اذا كان حتى عميل او زمايلك في العمل، هي نفس الفكره. فلو انت اتعلمت سيكولوجي كويس هيطلع منك نتيجه جبار. تخيل بقى لو درسته كويس وطبقته بشكل كويس. طبعا انت عارف هو علم النفس فيه الجزء السلوكي والكلام ده كله، وفي جزء العلاجي. احنا ما بنتكلمش على العلاجي، احنا بنتكلم على الجزء اللي هو السلوكي بتاع الاشخاص. تفهم العميل دماغه ازاي، شخصيته، انماط الشخصيه، الحاجات دي كلها بتفرق جدا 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 في بناء علاقه مع العميل، وفي نفس الوقت تخلي البيعه اسهل زي ما احنا بنقول بشكل بسيط. وده فرق معايا جدا جدا، وده اللي خلاني ان انا من كتر ما انا يعني مقتنع بيه دخلته في كل المناهج اللي انا شغال بيها. وده اللي خلى كمان يحصل زي ما تقول ميزه في اللي انا بشرحه عن اي حد تاني، لان بدات الناس تحس ان انا بديهم حاجه ليها فاعليه عاليه جدا وقريب منهم، فبيروحوا اللي هو ايه ده، لا ده التريننج مش زي اي تريننج خدناه قبل كده، ده كلمنا عن شخصيات ونزلنا طبقناه فعلا لقينا جاب نتيجه، وهكذا. ده اللي فرق جدا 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 معايا بصراحه. والريليفنسي بقى ده كان اهم. الريليفنسي ان انا اقدر اطبق اللي انا اتعلمته من المطبخ زي ما احنا بنقول، تمام، ان انا بقول لهم امثله مش الامثله بتاعت الكتب، مش حاجه واقعيه. ايوه بالظبط. فهم ده اللي خلى برضو يحصل ترابط بيني وبين الناس اللي بتحضر لي، ان هو يقول لك الراجل ده بيجيب لنا امثله احنا بنشوفها، الراجل بيقول كلام واقعي. لكن اي ترينر تاني للاسف ممكن يبقى قاري كتابين او حضر او تم اعتماده، فيجي يقول المعلومه زي ما هي، ما اشتغلش قبل كده على الفلور، فما يعرفش يرد. وعلى فكره دي حاجه حتى انا بقولها لكل لو في مدربين بيسمعونا او بيتفرجوا علينا، خد بالك من دايما، بالذات لو اول مره تروح تدرس في مكان، هتلاقي الاودينس او الناس اللي بيحضروا لك دول بيبتدوا يختبروك، هم اللي يختبروك مش انت اللي تختبره. صحيح. هو انت واصل فين، عارف ولا مش عارف. يبتدوا يسالوك اسئله يعني في الجون زي ما احنا بنقول كده، بتبقى جايه من المطبخ اللي هو هترد ولا هتقول اي كلام ولا هتهرب. لما بيلاقوك بترد تاني مره ثالث مره يقول لك بس خلاص نسمع له بقى، ده فاهم. وبيحصل من هنا بقى الايه التاثير بتاعك. ما هو وائل، هي دي الخلطه صح. السريه بتاعت ان انت بتمزج الجزء الاكاديمي صحيح وتبني عليه. صحيح. يعني انا ضد دايما الناس اللي بتبقى ايه واخده منهج معين. أيوة. زي ما انت قلت كده، اخد صحيح. منهج او بالزبط. كورس او صحيح. ميثودولوجي او صحيح. او طريقه في التدريس معينه، وبيحاول يشتغل عليها مظبوط او يدرس للناس فيها. 100%. ولكن انا لما باخد الطريقه الاكاديميه، انا بيبقى عندي الطريقه العامه وانماط مختلفه حتى من التدريب والتعليم طبعا. وبالتالي لما باجي ادرب ناس بطرق مختلفه في شركات مختلفه، صحيح. بالتالي صحيح. فكل شركه بيبقى ليها طريقه. 100%. لما انت بتدرب ده النتيجه بتبقى هايله زي ما انت حاصل معاك. مليون في يعني المية. يعني ما شاء الله، حتى لما بتغير، ودي حتى في مسيرتك، صحيح. ودي حتى كان سؤالي اللي هو اللي جاي. انت عديت في مسيرتك لما دخلت في التدريب بطريقه احترافيه واخدت الخط ده من الشغل. صحيح. ما شاء الله كان شغلك ابتديتها هنا في الامارات من الفطيم. صحيح. كمجموعه. صحيح. واخدتها بعد كده وما شاء الله. صحيح. دلوقتي مع يعني مش عايزين نقول يعني بس ما شاء الله يعني الحمد لله. يعني انت من الناس اللي هو ما شاء الله عليك في المجال. الحمد لله. ما هي كانت سبحان الله وربنا كريم برضو، عشان برضو الواحد يبقى يعني يقول الحقيقه. انا لما قررت اشفت الكارير بتاعي وانقل في حته التدريب، واقرر ان انا انقل معلوماتي للناس، اللي حصل ساعتها ان انا لقيت معظم اللي حواليا بيخوفوني، يقول لك لا انت هتيجي في نص الكارير بتاعك بعد ما انت وصلت للمرحله دي ان انت تبدا من الصفر. فانا قلت لهم لا، انا بالنسبه لي ده مش صفر، بالعكس ده نقل معلومه وهيخليها تتطور اسرع من اي حد تاني بادئ في المجال دوت، لان انا عندي خبره اوريدي موجوده. وده اللي حصل الحمد لله. ولما ساعتها قررت كده جات لي الفرصه بتاعه مجموعه الفطيم طبعا، ودي كانت فرصه طبعا رائعه. على طول عملت ابلاي، الحمد لله ربنا كرمني فيها، وبدات فيها فعلا ان انا ابقى استشاري تدريب لمجموعه الفطيم للسيارات. فتحس ان هي كانت الوظيفه متفصله على انت اللي انا عايزه.
فاهم قصدي؟ وهو ما شاء الله رب العالمين طبعا يعني مش بس في الامارات، في كذا بلد طبعا. انا يعني عارف انت كنت ماسك 11 بلد. بالظبط. في لسه كنت الاخر اقول لك انا في فاكر الآخر اكتر من 8 9 حاجه كده يعني. لا ما شاء الله بصراحه. لا في الاول كنت ماسك الامارات بس، وبعد كده مسكت الجي سي سي، وبعد كده زودوا عليا مصر، وبعد كده في الاخر بقى دخلنا كمان في تنزانيا، في كينيا، في سريلانكا، باكستان. يعني الدنيا كبيره جدا. ولكن الجميل في الموضوع في ان الفطيم ما شاء الله شركه كبيره جدا، بس الميزه اللي عنده الثانيه برضو اللي فادته انا متاكد مليون في الميه تعدد البراندات. وبراندات كلها تقيله، تويوتا، لكسس، هوندا، فولفو، براندات حتى في بلاد تانية. معانا في بلاد مثلا نيسان، معانا سوزوكي في بلاد تانية، فاهم ازاي؟ بس مش كل البلاد عندك نفس الايه البراندات. فتعلمت الفرق في السوق، الفرق في البراندات والفلسفي، وفي نفس الوقت اتعلمت سياسه الفطيم نفسها. حتى كان بيسميها هو الفطيم واي. فدي كانت حاجه برضو من الحاجات اللي انا استفدت منها، وفضلت ان انا اعلى لحد ما وصلت اللي انا في مع الفطيم، وبعد كده اتنقلت لشركه ثانيه. لان انت كمان اعتقد جزء مهم جدا في الحته اللي انت بتتكلم فيها دي هو ال الارشادات او طريقه التدريب او كتيب التدريب مظبوط. اللي بيجي من المصنع. صحيح. وازاي تخلط ده مع الوكيل او المجموعه طبعا. اللي انت بتشتغل فيها، وان يبقوا الاثنين ماشيين مع بعض في نفس السياسه. ده مهم جدا بقى، لان ده انت لما بتروح تتعلم، واي حد طبعا هيبقى سمعنا اتحط في الموقف ده قبل كده، لو انت مسؤول عن التدريب بيبتدي، او حتى لو انت ترينر، لو ماسك الاداره واتيفر، بيبتدي لما ينزل منتج جديد، موديل جديد مثلا، يعني يبتدي يعمل لك ليها سيرتيفيكيشن، تحضير ان انت يعلمك ويدربك عليها عشان تدربها انت للناس اللي عندك. النقطه كلها ان المكتب الاقليمي مثلا بيبتدي يشرح لك العربيه بالكامل، بس كل سوق طالب مواصفات مختلفه. فانت ممكن بتدرسها في الامارات، ما ينفعش تقول لهم ده فيها كذا وكذا وكذا. ممكن تلاقي اصلا في 3 اوبشنز من اللي انت قلتهم دول مش جايين عندك، مش جايين لان المصنع نفسه مش عاملك انت مستهدف للاوبشن ده. ممكن يكون حاطط مثلا امريكا، يابان، اوروبا، واتيفر، وممكن يكون في نفس الوقت انت مستهدف بس الاداره عندك مش طالباه، مش طالبه الفيتشر نفسه. فلازم تذاكر قبل. انا كنت فاكر انا كان ممكن يجي لك مثلا فايل كده PDF، يعني حاجه كنا مسمينها PMG او برودكت ماركتنج جايد، وده بيبقى كل موديل معين للعربيه بيجي لك اكتر من 300 صفحه للموديل الواحد. تخيل في كل السبيكس الموجوده، ولكن كل سبيك بيبقى جنبه حرف. واللي عارف الكلام ده الناس شغالين في ماركتنج او في البرودكت مانجمنت يبقى فاهمين الحرف ده يبين لك انهي ريجن. كنت دايما اقول لهم ركزوا على حرف الفي الفايلوت، كان في ولونه فايلوت فعلا، ده حقيقي اللون بنفسجي ده. اول ما تلاقي الفي معناها ميدل ايست، وعندك جي سي وجايه لك خلاص، ده اول حاجه. فتبتدي تفلتر دول. بس في نفس الوقت كنت لازم اعرف اللي مش جاي عندنا، عشان العملاء للاسف برضو دي حاجه مهمه جدا لازم البياعين والناس اللي شغالين في المجال ده يبقوا عارفينه. العميل بيخش على الويب سايت يكتب مثلا اي براند lexus.com، هيدخله على lexus.com، ده اصلا ده الويب سايت بتاع امريكا. لا، وممكن يبقى امريكا، استراليا، برافو على حسب. برافو عليك. فيلاقي السبيكس موجوده يقول له انا جاي، انا شفتها على الويب سايت بتاعكم، هو مش عارف الفروقات. فكنت انا بحب احضر البياع ان يرد ازاي على الحاجات اللي زي دي، وادرس كل الاوبشنز اللي موجوده لكل ريجن واوصلها للبياعين. فالبياعين هيبقى عنده لا الحركه دي بتنزل بس في امريكا، الويب سايت بتاعنا اسمه كذا، تعالى اوريك، يفتحه قدامه، يبقى العميل بيصدقه على طول. فدي كانت بتفرق جامد جدا. فيبقى اول حاجه لازم يعرف السبيكس هي عباره عن ايه، تاني حاجه ايه اللي الريجن، تالت حاجه ايه اللي جاي لك انت. وده اللي مهم جدا جدا. كنت اشتغل مع برودكت تيم عشان اخد منهم السبيك بالظبط اللي جايه في العربيه، هي دي اللي اركز عليها. ادي لك النايس تو نو، ده اعرف شويه المعلومات دي عشانك، واللي انت لازم تعرف اللي هتبيع بيه هو ده بس، مالكش دعوه بحاجه ثانيه. ده كان اهم حاجه عندي. فلازم تعمل الحته بتاعت ان انت تربط ده مع ده، زي ما انت قلت كده، المصنع مع احنا بقى، احنا اللي هو الديلر نفسه اللي بيبيع المنتج نفسه، هي ولا لا. المهم انهم يبقوا عارفين المعلومه بس يبيعوا اللي هيجي عندهم بس. ده كده بكل بساطه. هو انت كده حاولت تبسطها بس هي ما انا بحاول والله. الموضوع كبير فعلا. هو الموضوع فعلا الموضوع كبير. يعني هنشتغل على ده يعني زي ما احنا اتفقنا كده هناخدها كسلسله. وهنحاول ناخد المواضيع دي ونقسمها على حسب اهميتها وعلى حسب ما بيطلب الناس والتفاعل مع مختلف المواضيع. صحيح. بس خلينا نبتدي بقى المشوار بتاع التدريب او يعني التالنت مانجمنت او اداره المواهب في الشركات من اول التعيين. اوكي. ده الموضوع ده بيبقى مهم جدا جدا. في ناس بتفتكر ان
للاسف يعني التعيين هو انترفيو خلاص، لا وهو اتش ار وخلاص، ساعات أو بيحسبوه ان HR هو بتاع أو الاتش واحد ار تاني يعمله. وخلاص. ايوه بالظبط كده. اللي هو وشغالين على قديمه، عارف أيوة. انت اللي هو موظف اللي قاعد مليون في المية. السي في اللي هو المطبوع ده، مليون في وتعالى المية. مش ما عادش فيه الكلام ده. مفيش الكلام ده خالص. فعشان كده حتى بقى في دلوقتي ديبارتمنت بقى موجود بالكامل تحت الاتش ار اسمه تالنت اكوزيشن. فاهمني ازاي؟ اكوزيشن جاي من اكوايرنج، ان انت تكتسب الايه الموهبه دي. هو اكتساب المهارات او المواهب بالظبط. وادارتها ضمن طبعا. المجموعه او الشركه. فلما تاخد انت التي اي دوت او التالنت اكوزيشن اللي هو بيكتسب الموهبه ده اللي هو بيعرف يجيبها لك من السوق. فتخيل ده بقى ليه حد يبقى مسؤول ومدير وناس تحتيه. زمان ما كانش فيه الكلام ده، لانهم عرفوا اهميه ان انت تجيب الموظف ده مش بس عشان تعينه، تجيبه يعمل انترفيو. ده محتاج اصلا منك موهبه انك تعرف تايدنتيفاي. المرحله دي بيسموها السكريننج، صح؟ ان هو يبتدي يشيك كده قدامه مثلا على 100 سي في، مين منهم اللي هيعمل له انترفيو، ومين بعد كده اللي هيعمل منهم الشورت ليست، فاهم؟ ومين اللي هيتنقى في الاخر. فطبعا دي موضوع كبير جدا. بيبقى دايما التالنت اكوزيشن دوت الشخص اللي هو التي اي دوت بيبقى داخل دايما في البروسيس من اولها لاخرها. طيب الكرايتيريا بتاعت السلكشن او طريقه ان احنا نختار الناس اللي تشتغل في مجال العربيات تختلف عن الباقي. دي انا بقولها لكل الناس. ليه؟ لان انت وانت بتختار من اول التعيين زي ما انت قلت كده بالظبط، دي الموضوع ده مهم جدا. ان في بعض الناس ممكن يقول لك بياع، وده عن تجربه، واي حد ممكن ياكد الكلام اللي انا بقوله دوت. يقول لك مثلا لا كده بياع شاطر جدا جدا، مثلا نفترض في ساعات فاشن وات ايفر، صح؟ هيجي هينجح، هنعرفه بس المنتج هيبيعه، بيفشل. صحيح. 100% بيفشل. في حاله واحده بس ليها اكسبشن، واللي بيحددها البراند. لما تشتغل في براند يكون نيش، حاجه اكستريملي لاكجري، روز رويس مثلا، بنتلي، فاهم؟ يقول لك تعالى، وده بنحطها احنا في مسوغات التعيين بنسميها يعني او كريتيريا او سelection. بنحط ايه؟ نقول ان احنا عايزين الشخص ده يكون عنده باك جراوند في الهوسبيتاليتي. دي شفتها كتير. ما يكونش بياع حتى. ما يكونش مش عايزينه بياع. بيعينوه من شركات الطيران، وبيعينوه من كان في تعيينات بتحصل في ايام الفضائيين من طيران الامارات، من كذا كذا. ليه؟ تقول انا مش عايز بياع، انا عايز حد هوسبيتاليتي عاليه، وهعلمه البرودكت لان انا عايزه يجو ثرو الاكسبيرينس. وعلى فكره زي ما قلت لك، هي متطلبات مين؟ البراند. لان انت لو انت رحت اي شو روم لروز رويس مثلا، دخلت جوه اتفرجت، هتلاقي العميل ما فيش عميل هيخش يقول لك العربيه دي كام حصان ولا كام تورك ولا كام سي سي، ولا يفرق معاه. هو ازاي هيقول لك كده بالظبط؟ ازاي اخلي العربيه دي مختلفه عن اي عربيه تانية وتشبهني. فالموضوع عاطفي جدا، ملوش علاقه بالسبيكس تماما. وطبعا مفيش كلام على السبيكس محرك او انجن طبعا. وانت يعني ما شاء الله 40 استاذنا في الحاجات ديت. روز رويس دول الناس ما بتهرجش في تصنيع المواتير والحاجات ديت، ولكن احنا هنا العميل مش احتياجه ده. فلما تلاقي بياع واقف بيشرح كده، بتلاقي العميل مشي، يقول انا مش جاي عشان اشتري عربيه تقول لي سبيكس كام، انا ازاي اخليها يونيك فريده، فاهمني؟ وده اللي بيخلينا نطلب بقى ناس يكونوا فيهم هوسبيتاليتي. النقطه اللي انت قلتها دي مهمه جدا. الناس كتير بتبقى فاكره ان هو مثلا الماركات اللي هي العالميه، ماركات معينه، مش اللي هي بتتباع زي تويوتا ونيسان والحاجات دي. صحيح. لا، اللي هي عاليه الرفاهيه طبعا. الناس بتبقى قاعده دايما، طب هو انا ليه الناس دي ما بتروحش تشتغل هنا؟ قال انا مثلا لما بقدم ويبقى مهندس شاطر او بياع شاطر، صحيح، بس خبرته بطريقه معينه، صحيح، وهو ما بيبقاش قادر يستوعب ان هو حتى بتيجي من المصنع على ايه المهارات وايه حقيقي. المواصفات المطلوبه بخبره حتى ايه، زي ما انت كده بالظبط قلت. هو بيبقى عايز في القطاع الخدمي يكون خبرته في القطاع حتى مش سيارات خالص. مش مهم يكون اصلا بياع كمان. تخيل، مش بس اشتغلش سيارات، حتى لو مش بياع مش مهم عندي. يعني انا بس عايزه يكون حد في الجست ريليشن، كان في فندق مثلا من الفنادق ال5 نجوم العظيمه المعروفه اللي ليها مدرسه عظيمه، ريتز كارلتون مثلا، ولا مجموعات الاي اي جي اللي هم الانتركونتيننتال هوتيل جروب. الناس دي بتعلم اساسيات كويسه عشان احنا نعلمها هتاخد وقت. انت فاهم قصدي ايه؟ وفي حاجات منهم بتبقى جيفتد، بيبقى جاي الشخص بيه بالحاجات ديت، فبناخده احنا بقى نعلمه المنتج كلمتين بساط، بعد كده هو يقدم اللي احنا هنتعب معاه عشان نعلمه له. اصل انت صعب قوي تعلم حد، معلش انا صريح شويه، صعب تعلم حد يبقى محترم. صحيح، صح ولا غلط؟ بس انا تعلمه المنتج. انت عايز حد محترم وشكله كده كويس ويهتم بنفسه ويكون نظيف وعنده مهاره التواصل، فاهمني ازاي؟ ومهتم. وفي حاجات اصلا ما بتقدرش مهما حاولت مش تعرفش تعلمها. عشان كده بقول هو مولود من الاول مش مهتم، هو عنده الموضوع وان واي، انا بس اللي هتكلم.
فطبعا دي بتبوظ. بتفرق في براندات تانية، يعني لو زي ما انت قلت مثلا منتج من منتجات ما شاء الله رب العالمين بيبيع نفسه زي تويوتا مثلا نفترض، انت مش محتاج ان انت يبقى عندك مش فارق معايا مثلا زي ما انت انا قلت بقول لك مهارات بيحصل معينه مش ببقى لا. محتاجها قوي. انا فاكر مواقف معينه كانت بتحصل، تلاقي مثلا في طابور ويتنج ليست، يعني معروفه تويوتا معروفه هتلاقي عندها ويتنج، مش عشان عندهم نقص، لا عشان عندهم الديماند عالي جدا، الطلب على العربيه عالي ما شاء الله جدا. فتلاقي اللي جاي اصلا مش بيسال على ايه، لا وبيقول له ايه اللون المتاح، يقول له ابيض بس خلاص ماشي، فاهم؟ هو كمان مش بينقي لون، يعني فاهم قصدي؟ هو عايز ياخد العربيه ويمشي. لكن طبعا كل ما تطلع فوق زي ما انت قلت كده بالظبط، كل ما الموضوع بيتطلب اكتر، لان العمليه البيعيه نفسها بتطول اكتر، وعشان كده تلاقي التارجت بتاعه اقل، لان هو مش محتاج ان هو يبيع 10 عربيات مثلا ولا 20 عربيه مثلا في الشهر مثلا، لا هو يبيع عربيه عربيتين 3 بالكتير مثلا، بس خد بقى 10 ايام في العربيه الواحده. والعميل بيبقى جاي عنده التوقعات دي، ودي اهم حاجه، ان هو يبقى فاهم يعني ايه ان انا ببيع هنا. كان في الفطيم كان عندنا بياعين، يبقى انت عارف تويوتا ولكسس نفس الشركه، فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ تلاقي مثلا حد مثلا بيبيع في تويوتا فيقول لك ده كان سوبر ستار في تويوتا، تعالى ناخده لكسس. مش دايما بينفع والله كان يعني انا بقول لك قدام مش عيني دايما. ولا قصه منهم نجحت. تخيل، الا لو كان البني ادم بنفسه هو فاهم يعني ايه بريميوم وهوسبيتاليتي والحاجات دي كلها، لان بيبقى شغال على الريت بتاع التيرن راوند برافو بتاع عليك. الزبون. برافو عليك. وفوليوم، هو شغال فوليوم، الراجل ده بيبيع هو 30 40 عربيه في الشهر. بيبقى مثلا بالظبط 30 40 عربيه، فهو متعود يدي مثلا الزبون ده هو ربع ساعه نص ساعه خلص. بالكتير مع اللكسس انا ممكن اقعد اقضي 3 4 ساعات مع الزبون. طبعا. والسبيكس، يعني لما تيجي تبيع عربيه لكسس مثلا مليانه سبيكس، وتبيع عربيه مثلا تويوتا كرولا مثلا فيها سبيكس على قد العربيه طبعا، فاهمني ازاي؟ فبالتالي بتلاقي انك وانت بتسلمه في الاخر بتاخد منك 5 دقائق، وبعدين تقول له الخروج من هنا وخلاص. لكسس تحتاج تقعد معاه على الاقل ساعه تشرح له في السبيكس بتاع العربيه، وهيطلع كمان مش مغطي العربيه كلها. ده غير ان انت بتبقى بتشتغل على بناء العلاقه مع الزبون طبعا. وبتشتغل على حته الابييرنس، مش صحيح. بس مجرد صحيح. اليونيفورم اللي انت لا بتبقى لا لابسه. لا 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 لا, هي فعلا زي ما انت قلت، هي حاجات كتيره جدا كتير. لان انا عشان اشتغلت في تويوتا صحيح. بس انا طبعا انا عشان انت عارف انا دخلت في النقل بعد أيوة. كده أيوة. فانا يعني كاتيجوري تاني خالص. ايوه فاهم. يعني فاللي هو صحيح. لا احنا بنبقى قاعدين بنفصص كل صحيح. حاجه، مع ان هو نفس مثلا الزبون اللي هو كسي او مدير تنفيذي طبعا. او رئيس طبعا. تنفيذي او كذا، لما بيجي يشتري مثلا منتجات مختلفه زي النقل مثلا، لا هتلاقيه بيتكلم بزنس، هتلاقيه بيتكلم بزنس بس. هو ده. لكن لما هيروح يشتغل عربيته، يشتري بقى عربيته اللكسس ولا بنتلي ولا رولز رويز، صح. هتلاقيه عايز معامله مختلفه تماما. وهو نفسه هو مش عايز بيتحول يتكلم في مواصفه خالص، وهو نفسه بيتحول، يقول لك طب خلاص بقى تعال نتكلم على كذا، وتلاقيه بدا هو شخصيا يتحول، لان هو ده المظبوط. عشان كده لما تلاقي مظبوط. زي ما قلت لك خد خبرته من تويوتا وراح دخل بيها لكسس يبيع بيها، هيفشل. خد خبرته بتاعت لكسس راح بيع بيها تويوتا، هيفشل. لازم يبقى البياع او المدير او كذا عنده المرونه صحيح. في تعديل، وهو ده اللي احنا كنا بنقول عليه مرونه التفكير طبيعي. في الميثودولوجي، طبيعي. اللي هو ازاي اطبق مختلف الحاجات مع زباين مختلفه. طبعا مليون في المية. ودي حاجة مهمة جدا جدا جدا. عشان كده برضو من ضمن الحاجات اللي ممكن نتكلم عنها برضو تجهيز المدير نفسه في مجال السيارات. ده موضوع عايز ممكن حلقة لوحده، ده حقيقي، لان ده موضوع كبير جدا جدا. الموضوع مش هنا بس تارجت وخلاص، لا الموضوع كبير. خلي بالك ان هو انا يعني اصلا احنا هنبعد شويه عن الموضوع اللي انا قاعدين بنتكلم فيه، بس هو بصراحه موضوع حلو. صحيح. لان ناس كتير بتبقى فاكره مثلا لما بيجي يقدم في مكان وما يتاخدش، حتى لو هو شاطر، هو ما بيبقاش قادر يفهم هو ليه ما اتاخدش. وكمان اعتقد برضو ان هو قصور من الشركات يا وائل، ان هو ما بيرجعش للشخص طبعا يحاول يفهمه طبعا ليه احنا يعني ليه انت مش نافع في المكان ده، تمام. او ليه انت مش تمام. هتبقى مفيد بالنسبه لنا في المكان ده. صحيح. مع ان انا بشوف ان هو احترام متبادل بين الطرفين. طبعا. طبعا. مش عارف يعني انا بص كنت بشوف كده. دي طبعا في شركات بتعمل كده للاسف، وفي شركات بتعمل كده. يعني دايما ممكن تلاقي مثلا رساله جات لك يقول لك مثلا ايه، احنا مثلا بعد مش عارف ما فحصنا الموضوع مش عارف ايه الكلام ده كله، عرفنا ان انت ما تنفعش، والاسباب هي 1 2 3 4. ده بيبقى احترام، ما بيعددوش بس في كتير قوي ما ده هي بيعملوش كده بتبقى بقى. اوتوميتد لا للاسف. اوتوميتد طبعا، وبتبقى شكلها مش لذيذ. ولكن هو بداوا يحلوا دلوقتي كمان، يعني قبل ما يوصل لمرحله ان هو يبقى فيها رفض، بقت من ضمن الكواليفيكيشن. تلاقيه قايل لك مثلا اوتوموتيف باك جراوند از ماست، مثلا بنحطها من ضمن المتطلبات اللي احنا طالبينها للوظيفه دي. فساعات بعض الناس للاسف ما بتاخدش بالها من دي. ما انا عندي سؤال بقى، ليه مع ان حلها بسيط، ليه مثلا لما بيجي الانترفيور، واي حد فينا كان بيعمل انترفيوز، وعشان انت جزء من البروس من
البروسيس دي صحيح. او العمليه دي، ليه لما بيحصلش مثلا لما انت بتعمل انترفيو مثلا او شخص بيعمل انترفيو، احنا بنبقى بنكتب نوتس او بنكتب تمام. بعض الملاحظات على الشخص اللي احنا قاعدين، ليه لما بنخلص الانترفيو ده ليه ما بيتعملش ابلود على ده ويتحط على السيستم؟ ولو في اي ريماركس ليه ما يتمش الكوميونيكيشن او التواصل مع الشخص على نفس النقط دي، وبالتالي اللي عمل انترفيو او الشخص المتقدم ده يقدر يجيله يقدر يحسن نفسه ازاي؟ ليه هو ما اتقبلش في ده؟ تمام. مع ان انا شايف ان هو فعلا هي حلها بسيط، طبيعي جدا. بس ان هو يبقى حد عنده الجرأة انه ياخد القرار ان هو يعملها. صحيح. لا بص، هي زي ما قلت لك في ناس بتعمل في ناس لا. يعني شركتي الحاليه بتعمل وبتعملها مش اوتوماتيك، بتعملها دايركتلي. يعني نفس التالنت اكوزيشن، الشخص اللي كلمه وعمل له الانيشال سكريننج وساله شويه اسئله وعمل الفلتره دي وجابه وقال له تعالى احضر الانترفيو، نتيجه الانترفيو بيكلمه يقولها له، يقول له انت اتقبلت، مبروك، كذا كذا كذا، جهز ورق كذا، او انت اترفضت كذا كذا كذا، خد بالك انت 1 2 3 دول الاسباب. فيبقى عارف على طول. ده بيحصل بيشتغل على حالياً نفسه فعلاً. وده بيعمل بحس كده. ان هو وده لو الصح. عنده حاجه مثلا، انا لو حد بالعكس، انا واحد من الناس اللي بحب لو حد قال لي حاجه صحيح. اشتغل على نفسي فيها، صحيح. واللي هو اهداني عيوبي صحيح. زي ما بنقول، صحيح. لان هو بناء عليه انا هعرف اشتغل على نفسي ازاي، احسن من صحيح. نفسي ازاي. صحيح. يجوز انا ما اتاخدش في الشركه دي، بس لو انا قدمت شركه ثانيه اتاخد فيها. صح. وده بيبقى وده حقك. انت واحد قدمت على شغلانه اتقال لك لا، طب انا عايز اعرف اتقال لي لا ليه. قول لي 1 2 3 4 وانا هاخدهم نقط اطور فيهم نفسي، عشان لما اجي اعمل ابلاي تاني يمكن اتقبل في نفس المكان حتى. فده زي ما قلت لك، بعض الناس بيعملوا وبعض لا، ولكن الصح لازم يتعمل. وانا عاجبني قوي ان احنا اخدناها في حته التعيين، ما هي دي مهمه. واتكلمنا فيها في كذا نقطه. احنا اتكلمنا دلوقتي على المواصفات، واتكلمنا على الشركات او المصانع او اذا كانت الوكلاء بيطلبوا ايه، والناس لما بتيجي تتقدم على وظيفه ايه هي الحاجات. صحيح. انت شايف ايه اكتر المهارات اللي لو هي متوفره لما بيبقى حد جاي يقدم على شغل سواء جديد او حتى بقاله مثلا 5 أو 10 سنين، فاهم. ايه دايما اهم المهارات اللي انت بتشوفها مهمه للناس لما بتيجي تقدم على شغل بص، احنا في دايما مجال السيارات طبعا؟ طبعا بيبقى دايما مقسمين الحاجه لثلاث حاجات عشان تبقى انت عارف، وبنسميهم الكفاءات بقى، الكومبتنسيز بقى، فاهم؟ في منهم حاجات تقنيه اللي هي التكنيكال كومبتنسيز، ودي بتبقى ليها علاقه مثلا بمعروفك بالمنتج، بالسيستم، بالحاجات دي كلها. وفي حاجه بتبقى اسمها behavioral competencies او الكفاءات السلوكيه، تمام؟ اللي هي بتبقى انت بقى بتتواصل ازاي، بتتكلم ازاي، طريقه تفاعلك عامله ازاي، والكلام ده كله. وفي حاجه في الاخر بنسميها الكومن كومبتنسيز او الحاجات المشتركه، الكفاءات المشتركه، اللي هي اي حد شغال في الشركه دي اللي هي شركتنا لازم يبقى فيتنج الكالتشر بتاعتها او الحاله بتاعتها او الوضع بتاعها او الانفايرمنت او الجو العام. وده بيبقى بنحدد لها كام حاجه، ويبقوا طالعين حتى من الفاليوز بتاعت الشركه، فيقول لك دي من قيم الشركه ان الموظف ده لازم يكون بيورينا ان هو عايش او بيتعايش بالقيم دي، بس ده يكون حاجه جيفتد او رباني زي ما احنا بنقول، تمام؟ اللي ما ينفعش اصطنعها، تمام؟ فدي بنشوفها الاول موجودين، وبتبقى موجوده في الكرايتيريا بتاعه الايه، الايفالويشن نفسها او التقييم بتاع الموظف نفسه. فده بيبقى مهم جدا يبقى موجود. عشان كده لما احنا بنيجي عشان اجاوب على الحته بتاعتك، في نوعين من الانترفيوز وهنتكلم عنهم ممكن في حلقات تانية بالتفصيل، بنسميه السي بي اي او الكومبتنسي بيزد انترفيوز، اللي هو مبني على الكفاءات. فعشان كده انت بتقول ايه هي الكفاءات، هقول لك عليها دلوقتي. ولكن في بعض الشركات للاسف بتعين بناء على ان انا ارتحت للشخص، ودي طبعا بتبقى مصيبه يعني بصراحه. او الشخص اللي هو المسؤول بنسميه الهايرنج مانجر، اللي هو الشخص اللي عايز حد يعينه، بيحس ان الولد دوت مثلا او البنت دي مثلا ده بيفكرني بيا وانا صغير. ودي على فكره بيسموها في الانكونشس بايسز، بيسموها الميني مي، تمام؟ نبقى نتكلم عنهم بالتفصيل في حته الانترفيوز. طيب لو احنا قلنا للكفاءات، خلينا نبدا بحاجه اللي هي اصعبهم، ان هو يبقى عنده باشن للعربيات، عنده شغف بقى للعربيات بطريقه هستيريه. لان هو لو مش باشنت او ما عندوش شغف للعربيات ديت، صدقني بتاثر جدا جدا. دي رقم واحد. ولو هو عنده شغف هيبقى عايز يتعلم، وهو بيتعلم هيبقى حابب يتعلم لان هو بيحب العربيات، فاهم؟ وهينزل لوحده هو يدرس السوق ويذاكر المنافسين ويذاكر الدنيا بيحصل فيها ايه، وبيبقى عامل محفز طبعا. هو ده طبعا محفز للبيع وللمذاكره وللفهم وللاعاد وللتطوير، لان هو طبعاً. كمان مربوط حتى بالنقطه اللي انت قلتها قبل كده اللي هي ثقافه الشركه، صحيح، والطريقه اللي ماشيه بيها الشركه. صحيح. لان لو هو حتى هو محفز داخليا وعنده صحيح. الشغف،
صحيح. بس لو هو الثقافه بتاعته هو الشخصيه وطريقته مش ماشيه مع الثقافه العامه اللي في تماما. المجموعه او تماما. في الشركه، هو هيقف. هو ده دي مهمه جدا جدا، ودي حتى نبقى نتكلم عنها بعدين، بنسميها الجوب فيتمنت، ان انت الشغلانه متفصله عليك ولا لا، انت شبه الشغلانه ولا لا، فاهم؟ ودي على فكره بقى ليها بند في الاخر كده بتلاقيها في الورقه مكتوب تحت جوب فيتمنت، يس نو، اه ولا لا. لو لا وعنده اللي فات كله بترفضه، تخيل، ترفضه، لان ده لو هيمشي بعد اسبوع مش هيستحمل، او احنا مش هنستحمله. انت خلي فاهم بالك قصدي؟ ان هي كمان بتيجي مع الخبره بالنسبه للناس طبعاً. القديمه. طبعاً. يعني انا وانت والناس اللي هي صح. بقى لها اكتر من 20 سنه، صح. كتير قوي. ناس كتير ممكن ما تعرفش، بيبقى فاكر ان احنا مثلا لما بيتعرض علينا شغل احنا بنقول لا وخلاص، صحيح. مع ان احنا فعليا هي الموضوع مش لا، طبيعي. الموضوع ان انا ببقى في دماغي الطريقه او الثقافه اللي الشركه دي ماشيه بيها. صحيح. هل انا هضيف قيمه للشركه دي او لا؟ انا ماليش دعوه، يعني سوري، لان هي فعليا هي القيمه المضافه للطرفين، طبيعي. مش بس طبيعي. كموظف ولا شركه. صح. هي لازم الاثنين يبقى عندهم قيمه مضافه ليهم. النقطتين اللي انت اتكلمت فيهم فعلا مهمين جدا جدا جدا، وتزود عليهم بقى حاجه، عشان الحته اللي انت قلتها دي مهمه جدا، ان مش بس كمان بقى الشركه، زود عليها كمان سب كلتشر بنسميها، او ثقافه كده ايه فرعيه، اللي هي بتاعه البراند اللي هو هيشتغل فيها. يعني مثلا هو الراجل ده احنا عايزين بياع هيشتغل جوه مجموعه الفطيم مثلا، خلينا ندي المثال دوت، بس هيبيع تويوتا. في الحاله دي انت محتاج تقيسه على الفطيم وتقيسه على تويوتا جوه برافو عليك. او السبلت اللي هي الفرع اللي تحت، لان هي مدرسه مختلفه، وعايز حد يكون وعلى طريقته حسب مختلفة. البلد وعلى حسب انت مقسمها ازاي، صحيح. وعلى حسب صحيح. يعني كل الموضوع الكلام برضو ده. مش اللي هو نازل الوظيفه بكذا. لا. ساعات كتير ناس ما تبقاش فاهمه طبعا. ان حتى وانت طالب هو نفس المسمى الوظيفي، صحيح. بس صحيح. المكان اللي هيروحه ده لا، انا طالب مهم فيه حاجه معينه. طبعا طبعا. فعشان كده بقول لك، هي لو احنا قلنا اي بياع في الدنيا طبعا عايزين ايه الكفاءات المطلوبه، اكيد طبعا بيعرف يتكلم، بيعرف يشرح، بيعرف يقنع، عنده قبول، عنده كذا، ده موضوع موجود في كل حته. لكن السيارات الموضوع بيختلف شويه، يختلف في الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها، الموضوع داخل فيه تاثير جامد جدا، بالذات من العلامه بتاعه المنتج نفسه، بتحدد حاجات كتير. عشان كده دايما بننصح الناس لما تكون عندك شورت ليستد، ما ينفعش ان انت تاخد قراراتك من غير ما تكون مدخل البيزنس معاك. خليه يحضر معاك الانترفيو، خلي واحد من الناس اللي هم حافظين البيزنس بتاع البراند ده نفسه هو اللي يقول هل الشخص ده فيتنج يور براند ولا لا. وده مهم جدا، لان هو لو مش ماشي او مش شبه البراند هيخش جوه هيفشل. انت فاهم؟ لان هو ده اللي انت قلته ده دلوقتي بيكمل الصوره بتاعت ازاي الشخص بيبني سيره ذاتيه، صحيح. وازاي يتطور، صحيح. صحيح. وازاي احنا كجوه كشركات بنتكلم على الريتنشن او الحفاظ على الكفاءات جواها. ده مهم جدا، لان احنا للاسف عندنا في جزء كبير من الناس متفائلين شويه زياده عن اللزوم شويه، فبتلاقيه ان هو ايه، انا بياع لقيت شغلانه بياع، من غير ما يقرا يروح عامل ابلاي. طب انت المفروض تقرا الاول زي ما انت قلت كده بالظبط، انهي بلد، البراند ايه هو، ايه المتطلبات، بتلاقي الحاجات دي مكتوبه تحت في الاخر. هو في الاول بيقول لك احنا ايه اللي انت كمهارات عندك، وبعدين في الاخر كده بيقول لك شويه بقى حاجات كده زياده شويه، يفضل ان هو يكون عنده كذا، لازم يكون عنده كذا. اقرا دول مهمين جدا، بلاش تقول هتعلمهم، هيرفضك في السكريننج، مش هتتقبل. عشان كده بيجي لك رفض اوتوماتيكلي، لان انت اول مرحله في الشركات الكبيره بالذات هو بيجي له يعني كذا الف سي في او كذا الف ابلكيشن على الشغلانه نفسها، مش هيخلي بني ادمين يفلتروا، فبيعمل اوتو سكريننج. فاهمني ازاي؟ فبتعدي بتفلتر، هي بتشوف انا عندي شويه حاجات متطلبات في الجوب ديسكريبشن او في مواصفات الايه الشغلانه نفسها، وانت في السي في بتاعك عندك ما ماتش، فهي اوتوميتد، ده على تك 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 هيفلتر، هيقول لك خد ال10 دول من الايه، من ال 200 ولا ال 1000 ولا كذا. بس هتاخد انت بقى دول ال10 دول، تاخدهم انت تكلمهم، تطلع منهم 3 نعمل لهم انترفيو عشان ننقي واحد. انت فهمت الفكره؟ فطبعا الباقيين اللي ما اختاروش دوت، اللي احنا بنجي لهم الاوتو ريبلاي ده، يبتدي يقول لك ده حتى ما حدش قال لي ليه، ده حد، ده معناها ان انت 100% مش في حاجه مش ظابطه مع اللي هو طالبه في وانت ما قريتش، وانت ما قريتش. هي دي المشكله كلها. ففي ناس متخيله بياع انا هبيع اي حاجه، لا مفيش حاجه، لو كل ما تتخصص كل ما يكون احسن. ودي نصيحه بتديها للناس، لو بدات في مجال خليك فيه شويه، بالذات لو مجال تقني ويكون فيه حاجات كده موضوع مختلف زي السيارات كده. يعني السيارات تطوير كتير، دنيا كتير. لو انت مثلا بتبيع عقارات الموضوع ابسط، العقار مش قصدي كبيعه ابسط، انا قصدي كمنتج ابسط، فاهم؟ لكن السيارات دي كل يوم بيطلع تكنولوجي جديد ومنافسين جديد ودنيا جديده، فانت لازم تبقى مختلف. لو اشتغلت في السيارات خليك في السيارات، هتزود الايه السي في بتاعك.